زوج بيقتل مراته وست أطفال وبيحرق البيت. أنا مكاوي هقدم لكم حكاوي. بيت عادي جدا في منطقة هادية في ولاية ميشيغان في أمريكا. جيران شايفين أسرة مستقرة، أب وأم وست أطفال. حياة شكلها مثالي جدا من بره، بس اللي جوه البيت كان كابوس. في يوم من الأيام صوت ضرب نار بيكسر الهدوء، بعدها حريق بيشتعل في البيت، ولما الشرطة وصلت كانت صدمة. أب قتل زوجته وأطفاله الستة واحد ورا التاني، وبعدها ولع في البيت عشان يخبي أي آثار للجريمة، وفي النهاية انتحر بنفس السلاح. كل أفراد الأسرة ماتوا بطلقات نارية، حتى الحيوانات الأليفة في البيت ما نجتش من الحريق. المفاجأة هنا الأسرة دي ما كانتش بالشكل اللي الناس كلها كانت فاكراه. بعد الحادثة ظهرت منشورات قديمة للأم على مواقع التواصل الاجتماعي، حكت فيها حكاية تانية خالص، بتتكلم عن خيانة زوجية وعن خوف يومي من انهيار بيتها. وكانت بتقول إنها اكتشفت إن جوزها بيخونها مش مرة واحدة، ولكن أكتر من مرة، وإنها عاشت سنة كاملة بتلوم نفسها وهي أصلا ملهاش ذنب. الزوجين اتجوزوا في سنة 2009 واستمرت علاقتهم 17 سنة، وخلال الفترة دي خلفوا 3 أبناء، وبعدها اتبنوا طفلتين قبل ما يخلفوا الطفل السادس. طب ليه الزوجة استحملت الخيانة؟ كانت بتقول دايما بحب أولادي أكتر ما بكره جوزي، وكانت بتحاول تنقذ الجواز عن طريق إنها تروح علاج أسري زي ما كانت بتكتب. أما الزوج كان بيشتغل نائب رئيس المبيعات والتسويق في جمعية القلب الأمريكية في وظيفة مرموقة، لكن قبل الحادثة بأيام فقد شغله. الزوجة كانت بتشتغل قبل كده في قطاعي البنوك والتأمين قبل ما تتحول لمدرسة بديلة. رغم إن تفاصيل حياتهم انتشرت على نطاق واسع بعد الجريمة، لكن السلطات الأمريكية أكدت إن التحقيقات لسه مستمرة لغاية دلوقتي، ومفيش إعلان رسمي عن الدافع الحقيقي، ولا حصل ربط واضح بين مشاكلهم الزوجية أو حتى فقدان الزوج لوظيفته. في النهاية مش كل بيت شكله هادي بيكون فعلا مبسوط.